السلام عليكم. من ملتقى أكاديمي فور أحييكم. معكم علاء الفجري، تخصص هندسة صناعية، جامعة سنترال واشنطن يونيفرسيتي. آخر شهرين إن شاء الله متخرجين وراجعين السعودية. أتمنى الجميع التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم يونس عبد الجبار الجابر، طالب في ولاية مينيسوتا مدينة سانت بول. أدرس في تخصص الإدارة المالية في جامعة كونكورديا يونيفرسيتي، وإن شاء الله باقي لي سنة على التخرج. دعواتكم للجميع بالتوفيق والنجاح. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مرتضى البراك، طالب سنة تحضيرية في جامعة تكساس في أوستن، تبع ابتعاث جامعة الملك عبد الله للعلوم التقنية KGSB. احنا حاليا في الكونفوكيشن ايفنت، يجتمع جميع طلاب الابتعاث في احدى مدن امريكا، يتبادلون الخبرات والتجارب البحثية. بالتوفيق يا شباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الملتقى أكاديمي 4 أحييكم. معاكم محمد علي العباد، أدرس في جامعة ولاية أوكلاهوما، التخصص هندسة كيميائية السنة الثالثة. عندي كلمة بسيطة أحب أوجهها لطلاب الثانوية وإن شاء الله ما أطول عليكم. طلاب الثانوية، عندكم جميع تخصصات مفتوحة، هندسة، طب، تمريض، كل التخصصات مفتوحة قدامك. اللي عليك تسويه تحط هدف، ترسم لك خطة وتسعى وراه، لا تسمح لأي شيء يوقف في وجهك. نجاحك في المستقبل يعتمد على أهدافك اللي تحطها اليوم، وأتمنى لكم التوفيق يا شباب في حياتكم المستقبلية والعلمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم من الملتقى الرابع بالمطيرفي. معكم أخوكم عبد الحميد أحمد العبد الله، أخو الشهيد ماهر أحمد العبد الله. إن شاء الله في هذا السمستر راح أتخرج من كلية وين كاونتي بتخصص هندسة ميكانيكية، وإن شاء الله راح نكمل نفس التخصص بدرجة البكالوريوس. دعواتكم لا تنسونا من دعاكم، وتحياتي للأهل والأحباب بالمطيرفي، وإن شاء الله أي حاجة تحتاجونها ونقدر نساعد نكون في خدمتكم، نتشرف بالخدمة. دعواتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أكاديمي فور أحييكم. أخوكم علي الخليفة، أدرس في ولاية إنديانا مدينة إنديانابلس. زي ما انتم شايفين الأجواء مرة باردة، بس اليوم جاي البط ما أدري الوز يدور أكل. اشتقت صراحة للقرية وأهلها، اشتقت لأهلي واجد. ومن هالمنبر حاب أشكر أستاذي هلال الهلال، درسني تقوية انجلش ايام ما كنا ندرس في الثانوية، والصراحة الى الان انا قاعد استفيد من دروسه والى الان عندي الاوراق اللي اعطاني اياها، فشكرا جزيلا استاذ هلال، واتمنى التوفيق للجميع ونشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احييكم من ملتقى المطيرفي الرابع. معاكم اخوكم محمد عبد الجبار الجابر، مبتعث في جامعة يوتا ستيت يونيفرسيتي في ولاية يوتا مدينة لوغان على درجة البكالوريوس في تخصص الماركتينج. التخرج بإذن الواحد أحد حيكون بعد سنة من الآن، فدعواتكم لنا بالتوفيق. نرسل تحياتنا وأشواقنا الحارة لأهل البلد وللأصحاب وللأهلية ولجميع الأصحاب داخل وخارج البلد. هذا ونسألكم الدعاء ويعطيكم العافية.